بكل دقة قلب حس امك وياها. هذا الشاعر جزاه الله خير حسيب المالكي كتبها بمناسبة مصاب الأم، ويعزي بها السيد نيابة عن أهالي القرنة، فمن المناسب أن نقرأها، حق القصيدة وحق القضية. بكل دقة قلب حس امك وياك، صوت الوالدة يهز الشرايين. أنا أتمنى مو أنا اللي أقرأها، أكون قاعد جو المنبر، بس بعدها. بكل دقة قلب حس امك وياك، صوت الوالدة يهز الشرايين. امك هاي امك نذرة الروح، وما تحتاج اقول لك بالبراهين. تحتاج احكي لك عن امك؟ يا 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 امك هاي امك نذرة الروح، وما محتاج اقول لك بالبراهين. شبه دلة بوصفها لتحمل النايار، وتكرم ضيفها وتنسى الجواني. أرجوك اسمع القضية، ترى موعظة. تلم أطفالها وفيلهم تصير، والله تلم أطفالها وفيلهم تصير، ودمع عيونها يبرد الفناجين. يا يوم على حسها يا على حسها تنام وتغمض عيون، وهي مساهرة وما تغمض العين. تحت أقدامها هالجنة فتحت بايا، والله تحت أقدامها الجنة فتحت بايا، خصها الباري خصها بكل عناوين. جيت للموعظة، هلا بيك، اسمع زين بعد. ها بكل دقة قلب حس امك وياها. هذا الشاعر جزاه الله خير حسيب المالكي كتبها بمناسبة مصاب الأم، ويعزي بها السيد نيابة عن أهالي القرنة، فمن المناسب أن نقرأها، حق القصيدة وحق القضية.